المدرب، الرئيس، مكتب مديري، جماهير، الصحافه، كلشي عارف ان نادي الرجاء الرياضي حاليا خاصو انتدابات في الشق ديال الهجوم. فلا يعقل انك اليوم واحد اللاعب اللي كنقولوا من بين الركائز من بين الاساسيين يتم بيع عقده. وكنقول لك حتى ذاك العقد اللي غنتموا حنا كنناقشوا في المكتب المديري شبه مفاوضات ما كايناش. انا بصفه رسميه كنفي ان كاين نيه ديال نادي الرجاء الرياضي، ولكن مفاوضات ما بين بودريقه وما بين كنظن المسؤولين ان نادي بيراميدز. كل ما في الامر كاين واحد الشراكه. انا قلت لك نادي الرجاء الرياضي ونصحوا الصوره، نصحوا ديك الصوره الابراهيمي باش نوضحوا الامور. حتى الصوره اللي تبارطاجات، الصوره غير رأيي، الصوره في نطاق واحد الشراكه، واحد تبادل خبرات ما بين الاطر ديال نادي الرجاء الرياضي، كما كنقولوا الاطر التقنيه ديال فئات التقنيه الصغرى، ما بين فئه الشباب، يكون دوري عند نادي بيراميدز، عند نادي الرجاء، تبادل خبرات في الفئات السنيه ديال الشباب. ومع بنفيكا ايضا لانهم داروا شراكه مع بنفيكا. درنا مع بنفيكا اليوم بصفه رسميه كان عندنا حديث مع نادي الوحده الاماراتي، مع نائب الرئيس شخصيا، كنت انا هضرنا معاه في نطاق واحد الشراكه، خاصه ان نادي الوحده الاماراتي كما كنقولوا كاين واحد العلاقه تاريخيه، كان مستودع، كان الرياحي، كان مجموعه من اللاعبين اللي كنداهم لهم محمد الشليضه، كان عبوب، كان عيني بطبيعه الحال هاد الناس هادو عندهم واحد الارتباط تاريخي بنادي الرجاء الرياضي. فقال لك ودي طلب منهم لما لا نديروا واحد الشراكه، وحنا طبيعه الحال في التوجه ديالنا ديال تصحيح المسار اننا خصنا داك النزاعات لا مع الصحافه لا مع الفرق الوطنيه لا مع الناس كما كنقولوا علاقات الخارجيه، فغتكون الناس ديال المكتب المديري كاين اللي غيكلف بالعلاقات الخارجيه في اطار اتفاقيات، كاين الناس اللي غتكلف بالعلاقات الداخليه ما بين الانديه المغربيه ونادي الرجاء الرياضي. وهذا من بين المسائل كنقول مشروع اللي كنطمحوا ليه اننا نتوفقوا فيه، ما نبقاوش منغلقين على راسنا، وما نبقاوش كما كنقولوا نشوفوا غير حدا صباح، خصنا نشوفوا القدام لما فيه مصلحه نادي الرجاء الرياضي. اولا انا كنقول لك يوسف بوزوق لاعب نادي الرجاء الرياضي، اتفاق ما بين بيراميدز ونادي الرجاء الرياضي في اطار تبادل خبرات ديال الفئات السنيه لا اقل ولا اكثر. اذا الصوره هذا هو الشرح ديال المضامين ديالها. فهاد النقطه متعلقه نيش بالميركاتو، قلتوا انه كاين دائما اهتمام بالكوتي الهجومي، مازال المفاوضات مستمره ومازال الهدف الرجاء هو ضم مهاجم جديد. هذا هو نقدروا نقولوا. انا كنقول لك الانتدابات، انا كنقول بصفه رسميه مازال ما ساليناهاش لان عندنا خصص كبير في خط ديال الهجوم. السيد الرئيس مشكور مع معيه اعضاء المكتب المديري، فالاشتغال ديالهم اليومي الان هو ديال رفع المنع، وان تكون الالتزامات الماليه اننا نوفيو بها مع اللاعبين مع الموظفين، زائد ان تقويه الفريق في الخط الهجومي ديالو. نروح لي اللي بغيت نتفاعل مع السي الابراهيمي على هذه الشراكات اللي مع بعض الانديه الخليجيه خصوصا على مستوى الفئات الصغرى. ما عرفتش سي ابراهيمي واش انت في علمك بان كاين واحد التوجه الان ديال مجموعه ديال الانديه الخليجيه لجلب لاعبين في صغار السن من الفئات الصغرى داخل المملكه المغربيه وكذلك داخل الجاليه المغربيه على اساس تجنيسهم مستقبلا. واش ما غتاخذوش بعين الاعتبار هذا العامل هذا؟ سيروح لي نعم. نادي الرجاء الرياضي على مر تاريخه كنا ديما كنعانيو من هذا المشكل ديال الهجره السريه بين قوسين ديال اللاعبين ديال نادي الرجاء الرياضي. صيفطي انا ديك الساعه كمنخرط كتلقى وكلاء يتربصون بهذا المصطلح. كان لوبي وكان ريزو. كاين اللي كيجيب معاه الكاشي ديال الفريق كيقول لي الامارات كيمشي عند الاب ديال الدري في السونتر دو فورماسيون. حنا حيدنا الدري ديالهم الاكاديمي لان كانوا وكلاء بين قوسين كنحاربوا وكلاء. كاين وكلاء اللي عندهم مصداقيه وكيخدموا في واحد الاطار اللي هو احترافي بدون ديك الاسماء كنقدم لهم تحيه، ولكن كاين وكلاء اللي كيبغيو بطريقه اللي هي غير مشروعه، فانه كيجيك مثلا انت في الوظيف كيبات تماك كيخرج ياخذ غير ساندويش ولا باغي غير يصلي ولا شي حاجه، فكتلقى ليه هز مع الكاشي كيقول لك لي باك كيحل ليه الكوفر كيبين ليه 10 المليون دري كيلعب في كادي ولا جنو مع موش 100 شنيا كيقول لي غير ياخذ باك دابا عيط يعبر نديك الامارات نديك القطر. هادشي كنعانيو منه. حنا كنحسنوا المواهب ديالنا بطبيعه الحال وغتكون واحد العقود اللي هي احترافيه. عندنا عاوتاني درنا شراكات لان غيقراو الوليدات ديك رياضه كما كنتيراسيون رياضه. عندنا مجموعه من المسائل اللي غنحسنوا بين قوسين في هذه المواهب ديال النادي الرجاء. يمكن سي ابراهيم تشاركوا كذلك الاداره ديال الجامعه لان هذا في الحقيقه كاين ماشي غير الرجاء ولا فرق اخرى، فكاين كذلك المغرب لان هذه المواهب. لان قلت بان كاين توجه رسمي ديال بعض الدول انها تاخذ لاعبين صغار تدخلهم الانديه كيستافدوا 5 سنوات ديال الاقامه ياخذ الجنسيه. وبطبيعه الحال اشوف الخطاب ديال الجامعه وديال السيد فوزي القجاع مشكور، ومشكور الجامعه على المجهودات اللي كتدير في هذا الاطار، لان الجامعه كما كنقولوا كدعم جميع
الفرق، خاصه واحد المنحه اللي كتكون موجهه للفئه السنيه. فكنظن بان اليوم من العيب والعار ان النوادي ديالنا جميع الفرق المغربيه ملي كنشوفوا الفرق ديال الفريق الاولمبي ولا الفريق ديال الشباب فكتلقى التمثيليه ديال كره القدم الوطنيه المحليه بين قوسين هي تمثيليه ضعيفه مقارنه مع المواهب اللي كتجينا. فاليوم بغينا نكونوا حنا كفرق وطنيه نكونوا منتجين، وعمر التاريخ حنا كنادي الرجاء الرياضي كان واحد النادي اللي هو منتج خاصه في الفئات السنيه. حنا من بين الاهداف ديالنا طبيعه الحال في اطار تشاركي مع الجامعه الملكيه المغربيه غنعملوا باننا نرجعوا في الواجهه في اطار ان تكون المواهب ديالنا ممثله في المنتخبات وحصانه كذلك طبيعه الحال. وهذا كاين توجه سي ابراهيم اليوم الجميع غتكلف بالاجور كنظن ديال المؤطرين كنظن طبيعه الحال غير باش نرجع معك التوجه اللي غيساهم كره القدم الوطنيه. باش نرجع معك الانتدابات وبيراميس واش ما كانش بالنسبه لمحمود صابر اللاعب ديال سمعنا الاسم ديالو واش كانت امكانيه انه يكون معار للفريق الرجاء؟ انا كنقول